إخوان، السلام عليكم. تحية مجددة. إذن في إطار هذه الحملة التحسيسية ديال كورونا فيروس، إذن حنا حتى ندليو بالرأي ديالنا دائما باش ننظموا هذا العمل ديال العمل التضامني. إذن تنعرفوا بأنه كاين عمل تضامني، إذن لابد خاصو يتنظم ولا بد خاصو يتعقل، خاصو يكون بطريقة علمية. إذن نعطوا التجربة ديال المدينة ديالنا ديال زاوية الشيخ. إذن لحد الآن بدأ توزيع ديال القفاف، والحمد لله هذا امر مزيان. اذن هذا امر تنشجعوه، وكاين توزيع من طرف افراد، كاين توزيع من طرف المجتمع المدني كجمعيات، وكاين توزيع من طرف السلطه. اذن هذه بادره مزيانه وتنشجعوا عليها وتنتمنوا تدوم، باش على الاقل واخا هو محل ماشي حل جذري للازمه، ولكن على الاقل في هذه الازمه هذه، في هذه الظرفيه هذه، تيبقى مقبول. اذن هذه الظرفيه تيبقى هذا العمل مقبول وخاصو يكون وضروري. تنقول بانه ضروري في هذه الظرفيه هذه. اذن غادي نعطي واحد المجموعه ديال النقاط كذلك تاثيريه فيما يخص هذه العمليه. اذن كما قلت في الفيديو اللي فات، اذن كاين عندنا حاجات اخرى من غير القفه. اذن تنتمنى من الاخوان ولا الجمعيات ولا اللي عندهم اريحيه، ولا الاشخاص اللي عندهم اريحيه، يساعدوا في هذا المجال حتى هو. اذن المجال ديال الدواء، الناس خاصها الدواء. اذن المساله ديال الدواء، والمجال ديال ليكوش، الحفاضات. اذن هادو ناس حاصلين فيهم بشكل اللي هو كبير. اذن اللي عنده اريحيه، اللي عنده شي ديال الفلوس، اللي قادر يزكي، سيرتو انه كاين افتاء دابا بانه التسبيق الزكاه ما كاين فيها حتى شي مشكل. اللي بغى يتصدق، اذن هذا يكمل العمل المشكور ديال الجمعيات وديال السلطه، ويغطي هذا النقص اللي كاين في الدواء واللي كاين في ليكوش. اذن هذه فيما يخص العمليه ديال الحاجيات. كاينه مساله اخرى اذن تناقشت في بزاف على الطريقه ديال التوزيع ديال القفه. اذن الطريقه ديال توزيع القفه فيها قيل فيها ما قيل، بان ما كانتش عادله، بانه شي ناس ما شدوش خاصهم يشدوا، شي وحدين شدوا ما خاصهمش يشدوا. اذن هذه مساله انا غادي نقول لكم التجربه ديالي الخاصه في هذه المساله هذه. اذن انا تيبان لي ما كاين حتى شي مشكل لحد الان. اذن تبعت التوزيع ديال القفه اللي دار في المنطقه ديال الزوايق من طرف السلطه. إذن أكاد أجزم بأن دوك الناس كاملين يستحقون. إذن هذه مسألة واضحة. إخوان، خاصكم تعرفوا فاش تكون عملية فيها 200 ولا 300 ولا 400 ديال التوزيع ديال العدد ديال الناس، لابد ما يكونوا تسربات. إذن لابد ما تكون شي حوايج هكا وهكا. إذن هذا صعيب. نعطيكم التجربة ديالنا في الجمعية ديال الطريق. إذن كنا تنوزعوا في كل رمضان تقريبا ما يزيد على 150 حتى 200 قفة. اذا في الغالب في 150 تتكون تسربات لنا واحد 14 15 واحد ما كانش خاصهم يستحقوا، ولكن شدوا وما تندركوهم الا من بعد. ولكن طريقه علميه تنحيدوهم من لا ليست باش ما يستافدوش مره اخرى. اذا هذه مساله ضروريه، يستحيل دير عمليه من هذا الحجم وما يتسربولكش واحد العدد تاع الناس. ولكن القضاء عليها اذا خاصنا نتجندوا حنا كمجتمع مدني وكافراد. اذا الا شفنا شي واحد ما يستحقش واستحق، اذن خاصنا وشد، اذن هنا خاصنا ننبهوا ليه، خاصنا ننبهوا السلطات، خاصنا ننبهوا الناس اللي تيوزعوا، وخاصنا حتى هو نلومو ونوجهوا ليه اللوم، نقولوا ليه انت ما تستاهلش، اسمح لي. اذن هذا عمل ما مقبولش، لحقاش هذا وقت ديال التضامن والتعاون. اذن ما خاصنا تكون ديال شويه ديال التعفف، لحقاش للاسف هذه الازمه هذه كاين الناس اللي ما تيتعفوش، وكاين الناس اللي تيبغيو يشدوا بالدوبل وبالتريبل كاع، وكاين الناس اللي تدخل واحد الهاجس ديال الخوف، تيتصحاب واش صافي قامت القيامه وكلشي غادي يموت. اذن تيبغي يشد 3 خطرات 4 ديال الخطرات. والناس راه تنعرفوا ناس اميين، ناس اللي ما فحالهمش، راه اللي ما تعفوش راه تكون الازمه كبيره. اذن هنا خاصنا حنا كمجتمع مدني ننبهوا السلطات لهاد الناس، وننبهوا الناس اللي تيوزعوا، ما فيها حتى شي مشكل، نتعاونوا معاهم ونعطيهم اشارات في هذه المساله هذه. اما التجاوز اللي ما مقبولش هو التجاوز المقصود. اما باش يدوز لنا واحد ولا جوج ولا ثلاثه، هذه العمليه كونوا على يقين، نقيو حتى نعياو، لابد ما غادي يدوزوا لنا هاد الناس. ما تنساوش بان هاد السلطه ولا هاد المجتمع المدني ولا هاد الاشخاص اللي تيفرقوا راه عليهم واحد ستريس، عليهم واحد الضغط لا يتصور. وانا في حق اشيد برجل السلطه اللي عندنا في زاويه الشيخ اللي هو الباشا، قائم على العمل ديالو بشكل اللي هو ممتاز. اذا ديما نقول في هذه الناحيه وما غاديش نكثر فيها باش ما تحسبش مجامله. اذا هنا الحاجه الثالثه اللي غادي نناقش وهي المساله ديال التصوير. اذا مجموعه ديال الناس تيقولوا بان ما خاصش تصور، ما خاصش دير فيديوهات، ما خاصش دير. في الحقيقه هذا هو المقصود، ماذا بنا ما نصوروش. ولكن ما تنساوش الاخوان بان هذوك الفلوس راه تجمعات لحقاش كانت ليها عمليه اشهاريه اللي هو ديال التصوير.
اذا هنا تيبان لي ما كاين حتى شي مشكل الانسان اللي يصور، الانسان يدير فيديوهات باش يبين للناس الاخرين باش يتحمسوا يعطيو الفلوس، او ميم طون باش يوري الناس اللي عطاو الفلوس فين مشاو فلوسهم. الشرط انه ما يتصوروش الوجوه ديال الناس، ما يتصوروش البيبان ديالهم، لحقاش هنا فيه مس الكرامه ديال الناس. اذا تنظن انا ما كاين حتى شي مشكل نصوروا الحمله في شكلها الشمولي وما نصوروش الوجوه ديال الناس، ما نصوروش البيبان ديالهم، ولكن الحمله تصور ما كاين حتى شي مشكل، يتقال العدد ما كاين حتى شي مشكل. اذا هنا هذه هي وجهه النظر ديالي في هذه المساله هذه، تنتمنى تلقى صدر رحب ويتصنتوا لها الناس. كذلك النقطه الاخرى اللي غادي نقول هو تنتمنى التعاون ما بين المجتمع المدني وما بين السلطه، اذا باش ما تعطاش القفه مضوبله لجوج ديال الناس. اذا هنا خاص لا ليست اللي تكون عند السلطه تكون تاع التعاون، تكون تاع المجتمع المدني، ونتحركوا في هذه المساله هذه. اذا الاخوان تنعاود ناكد يجب تغطيه الدواء والحفاضات لكوش، وجزاكم الله خيرا على ما تعملوه، وتنأيدوا كاع المبادرات سواء فرديه سواء جماعيه سواء من السلطه. وشكرا للجميع. تحياتي من مدينه زاويه الشيخ، وهذا محمد عامري معكم.